شوفي لك ولا عبالك هاي سوالفك تعبر علي ما تسوي لك فيلم وتزيدي كل يوم ممرضة شكل تسد عن مكانك حتى التحوين الممرضات ان انا جاي اتعرض لحضرتك وانتي خطية تسوي نفسك مسكينة متضايقة من تصرفاتي وياك حتى تلفتين انتباه الكل يحكي وانا فاتح حلقي مصدومة من كلامه وانت شنو تقصد التفت الانتباه على شنو تبينين قدام الكل ان الضابط الليث يتحابش بيك وانتي المسكينة خايفة منه لا يسوي لك شي ولا عبالك الكلام ما يوصلني ترى كل شي اعرف ماكو شي ينضم كلامه خوفني هذا بس لا راح يسوي لي مشاكل ويا إدارة المستشفى منين جبت هذا الكلام ترى انت متوهم لا شت فسمين تهربش مني لا تنسى ترى انت الفيديو توصل تسألني اسئلة مستفزة بذاك اليوم وانا اشوف من حقي اتجنبك كفر للمشاكل لا اكثر ولا اقل مو مثل ما كنت حضرتك متصور اريد الفت الانتباه ترى انا اعرف شغلي ما احتاج واحد يعلمني شنو اسوي واذا دزيت موظف مكاني فهذا الشي راجعني ترى انتي كلك خلق ممرضة غصبا معليش تجين تكملين واجبك باتجاهي منو انطاك الحق تهيني كنت احكي وصوتي يوجف وصابت الدموع تتلال بدموعي بعيوني باوا بعيوني ترك ايدي وحكى بعصبية ترى انتي جبتي الحكي لنفسك لو قايمة بواجبك كان ما تجاوزت عليك يلا مسحي دموعك باوعت عليه وفكرت انا لازم اغير موقفي واهدي اللعب شوية وياه لان اللي قاعد يصير مو من صالحي هو مريض وجوده هنا مؤقت كم يوم يروح ما تسوى اسوي مشاكل واجيب لنفسي الحكاية خلاص هذا هو اوعدك هذا الشي ما راح يتكرر وراح اقوم بعملي وياك كممرضة هسه ممكن تتمدد على الجانب حتى اشوف شغلي لزمت اللفة الشاش وقعدت اجهزها هي والقطن والديتول رفعت راسي وجدت عيني بعينه كانت نظراته تريد تاكلني استغفر الله ويقول لك ليش تتهربين مني هو خليه يشوف نفسه شلون يقصني قص بعيونه دفعت العربة الجانب وهو تمدد على الجانب بحيث صار وجهه على جهتي رفع التيشيرت ونزع قوة لزمت نفسي ما اشهق عزق بعينه شلون جري اهم محتاج تنزع التيشيرت كان رفعها من الجانب احكي وياه وجهي صار طماطة لا هيك احسن حتى تاخذين راحتك اتسعت عيوني متفاجئ عزب عينه اخذ راحتي بشنو كمل جملته وكأنه قرأ افكاري بالتضميد طبعا كان يحكي ويباوع على وجهي قربت عليه ومديت ايدي وصرت اعقم المنطقة الجرح كنت لابسة الكفوف البلاستيك حسيت بتشنج من لمستي فتحت اللاصق وبديت اشتغل بكل سلاسة مثل ما متعودة اتصرف ويا المرضى بصورة عادية متناسية ان هذا مريض ليث الحجر ولازم اراعي حركاته وياه خاف يفهم اهتمامي بيه غلط خلصت التنظيم وشلت الشاشة القديم حطيت بالصينية ما رفعت عيني استحب واوع عليه وهو ملابس تيشيرت درت وجهي اريد اطلع بس قبل لا اطلع قلت خلص التضميد تحتاج بعد شي ثاني جلى صوته شكله حس علي متوترة اي نعم محتاج تساعديني البس التيشيرت بهت من طلبه هذا شكله ما ناوي يسهل علي المهمة قعدت بصعوبة واخذ وضعية الجلوس على السرير اتقدمت منه ووقفت مقابله وصار وجهه بمستوى وجهي اخذت التيشيرت ورفعته وقربته من على راسه دنق راسه حتى يسهل علي لبسه بس حركته التلقائية قربت راسه علي بحيث اجى يطخ راسه بصدري قوة لزمت نفسي لا عيط بي حسيت بي يتعمد يسوي وياي هيك حركات كانت ايده ترجف ما عولت بس اخلص ابتعدت عنه بسرعة طلعت من يمه بسرعة عبالك النار تركض ورايه اريد بس ابتعد عن تأثيره سحبت نفسي عميق وانتبهت على روحي كنت حابسة انفاسي وانا يمه من ضمته ولبست التيشيرت هو ما نطق باي حرف بس عيونه وحركاته كانت تحكي كل شيء انا مو صغيرة عمري 28 سنة صحيح ما متزوجة بس اعرف كل شيء يخص المرأة والرجال وشنو يدور بينهم من مشاعر وافكار خصوصا اذا كان هناك انجذاب بينهم اكيد يكون الجو بينهم مشحون ومتوتر كذب لو قلت ما تأثرت بتصرفات ليث أنا مرة عندي مشاعر بس ما عندي خبرة وهو كرجل خبير عرف شلون يتوغل بمشاعري ويتلاعب بيها خلصت اليوم كله بس أصفن وسمحانة أفكر بنظراته هذا الشي يريد مني رباب هي شيماء انتبهت على رباب واقفة قدامي وتحركت بيها قدام وجهي فزديت من صفنتي وجليت صوتي أهم ها رباب كنتي تحكين وياي الماخذ عقلك
يتهنى بيه. شنو ردتي؟ لا سلامتك ما رايدة شي، بس صار ساعة نقالك يدق وانتي قاعدة. طقتها صفن. فتحت الجنطة ولقيت مكالمة لم يرد عليها. بابا، هذا الوالد اكيد متصل علي، يبي على مود يسألني على راتب. رباب، شنو انتي بعدش تسلمين راتبك بيد ابوك؟ اي والله تعودت اسلم الراتب كل راس شهر. هذا ابوك تحفة، زين عادي يصرف على البيت لو يخليكم تدعمون، ينطينا مصرف البيت مش بس شنو يقطرها علينا بقطارة. يلا قد شايفه بخل بالعالم، بس مثل ابويا ما شايفه. اقول رباب صدق من استلم الراتب بعد 3 ايام، اريدش تدخليني وياكم بالسلفة. رباب، زين شلون ابوش خاف ما يقبل؟ مو كيف احتاج اسوي سلفة. خطية هدى وضحى صار لي كوما ما اشتريت لهم ملابس، وهسه جاي الشتاء وملابسهم قصفت عليهم، ولازم اقص من الراتب كل شهر كروة السايق مال هدى والحبل على جرة. مرت يومين وصادف ان انا بهاي اليومين مناوبتي بغير قاطع، يعني ما يشمني قاطع ليث ما شفته بالرغم. احس بشعور قريب يدفعني حتى اروح اشوفه واطمن عليه، بس خفت هذا الشعور دفنته بقلبي. احسن لي ابتعد عن طريقه لان اعرف كل زين شنو نتيجة هذا الاعجاب. اي نعم، ليث نار وتحرك كل من تقرب لها. اذا ما اكون حذرة منه ساعتها نار تاكلني. باليوم الثالث داومت كالعادة، سجلت حضوري وقعت. رحت استلمت شغلي، وصادفت اليوم النوبة على قاطع ليث. كملت المرضى وخليته هو اخر شي لان حضرته ياخذ هواية ووقت يقعد يتشرط. فتحت فايله وقرأت جدوله جيد، ما يحتاج تبديل ضماد، وعنده ضماد جانب الشايلة. هسه بس انطي ابراع بالوريد وعاين الجرح اللي بالكتف. حضرت صينية الادوات ودخلتهم وياه ودقيت الباب. فتحت الباب ودخلت الغرفة بدون ما انتظر منه يسمح لي بالدخول. شفت يمه الضباط قاعدين يسولفون، الظاهر هذا صديقه. سلمت ورحت، حطيت صينية الغراض على الميز الغريب على سريره. حسيت بنظراتهم اكلتني، انخبصت وارتبكت من وراهم. عرقت قصتي، حكوا الضايج. العفو ست شيمات، قدرين طلعين منا وبعدين تعالي نطين العلاج، عندي زيارة. كان يحكي بغضب من بين اسنونه، كان طلب رحمة الي لان كلش اختنقت من نظراتهم. ان شاء الله رحت فتحت الباب حتى اطلع. سمع الصديق الضحك بصوت عالي. اضحك والله اكون ايش عجب ليت باقي لحد هسه بالمستشفى. اثار الرجال قاعد هنا متونس، ولك شنو هاي الممرضة الا بشده. سديت الباب وانا ميت قهر منهم، بس ما اعرف ليش ظليت جامدة بمكاني اريد اسمع جوابه. كله دنشب واكلت بالله ظلت مسلت بالحكي. عفتهم ورحت. قعدت يم الباب. الممرضات كانت وقت الاستراحة مالتنا، يم بس الاستاذ عنده زيارة والظاهر يطول. رحت طلعت لفتي وقعدت اكل واسمع ممرضة قاعدة يم الباب تحكي على بنية حامل بشهر التاسع جاي بيها ابوها للمستشفى. كانت تطلق جيبوها منا. تقول بين ما اخذنا الطفل ورحنا غسلنا له وقمطنا. الممرضة الثاني قاعدة تنظف البنية نقلتها من صالة الولادة على قاعة الأسرة الخاصة بالأمهات. جبنا الطفل يمها حتى ترضع. قالت لا ما أقدر أرضع، أنا أريد أروح للحمامات. قلت لها راح صح لك الفراشة تساعدك. رحت صحت لها الفراشة ورحت التهيت عنها. عندي كوما. تقول أشوى رحنا ورجعنا ما لقينا لا الأب ولا بنته، والطفل عايفينه بسريره. يا بعدل وبدلوا. رحنا سألنا الفراشة قالت ما قبلت أدخل وياها غسل لها، والنوب صارت لك لخة وانقلبت الدنيا. واجا مدير المستشفى ودز على الضابط وحكاية منا وحكاية مناك لحد ما تبين الموضوع. ورا يومين لازمين البنية وأبوها، لأن احنا ما ندخل وحدة على الولادة إلا تفتح فايل وتمليه بالمعلومات، وهذا أبوها غبي حاط معلوماته يمكن كان مخبوص. المهم ما أطول عليكم بالسالفة. تالي طلعت البنية حبلانة من أبوها الله يكفينا الشر. رباب عزه شلون عرفتوا؟ يقول ليش البنية اعترفت بعدين على أبوها. لو تشوفي صغيرة مو كبيرة تجي عمرها 16 سنة. الله يستر على بناتنا. رباب نعيش ونشوف. التفتت عليه وقالت خيه شيمان العد سلام الله على أبوك طلع سيد. اي والله صدق اللي يشوف بلوة الناس هانت عليه مصيبته. 10 دقايق مرت وخلصت الاكل واجه الفراش ابو محمد قال لي طلع اسمك. عرفت عليه يقصد لي دازه. رحت دقيت الباب مرة الاخ ودخل داخل الغرفة. رفعت راسي بس اشوف ما لقيته نايم بسريره. وين تقدمت داخل الغرفة سمع صوت الباب انسدت من ورا. التفتت شفت ليث ساد الباب ومن تجي عليه
حاط ايده وراه وسمعت تق القفل. أول ما سمعت صوت القفل وأنا شياطين العالم كلها تربعت براسي، وصارت الأفكار السوداء تتسابق داخل راسي. رجعت للخلف وحطيت إيدي الصينية ولزمت المشرط الحاد اللي كان من ضمن العدة وحطيته ورايا بدون ما ينتبه. كنت واقفة مستعدة لأي هجوم. كنت أخطط براسي بس يفكر يخطي خطوة باتجاهي قبل أعلم عليه بالمشرط وعلى أعدائي. روعت عليه وكانت عيونه مفضوحة تريد تاكلني. حكى بصوت خشن: شيماء، شقد تردين وتسلميني نفسك؟ حددي الرقم. سؤال غريب اجى مثل الضرب على الراس. سؤاله عكس توقعات افكاري، لذلك كنت ما مستعدة جوابه على شنو اجاوب غير افتهم شنو يقصد. شنو قصدك؟ ما افتهمت. لا تسوي نفسك ما تعرفين انا عن شنو جاي احكي. اعتقد كان سؤالي واضح. انا رايدك من اول يوم شفتك، وانتي ما طلعتي من راسي. حاولت ابتعد عنك واسوي مشاكل وياك، بس ما كانت نتيجة. اشوف عقلي يغفل عليك اكثر ويطالب بيك تجين تطفين النار اللي شعلتيها بدخولك من هذا الباب. دق الجرس عندي وعرفت شنو يريد مني. هزيت راسي باستنكار متفاجئ بنفس الوقت على الجرالي كملها: انت شلون تتجرأ تطلب مني هيك طلب؟ شنو بدا مني وخلاك تقلل احترامك وياي؟ تحفظك آثار حفظتي. وزادت من عنادي وأظن أن راح يرضى غرورك إذا قلت أنا عمري ما وعدت ممرضة ورافض. هاي الفكرة تمام، بس أنتي قاعدة استثناء. لا مستحيل، أنت أمرك عجيب. كنت أحكي كلي أرجف. ماكو شي عجيب. حطيتك براسي. أنصحك تبتعد عن الباب وتخليني أطلع منه، وراح أسوي نفسي ما سمعت كلامك وكل شي يرجع مكانه. راح أخليك تطلعين منه، بس بالأول أريد أخذ منك الموافقة من أطلع من المستشفى تجين وياي شختي. صدقيني ما راح أخليك تندمين. شهقت مصدومة من عرضه الفاسد. حسيت انخطف لوني من الخوف، ويمكن لو يذبحوني بلحظتها ما يلقون قطرة دم. اسمعني زين، أنا عمري 28 سنة، ما يوم واحد داس لي على طرف لأن صاينة نفسي، وقضيت عمري محافظة على نفسي. كفى يجي واحد مثلك يعرض علي فلوس حتى أنطي نفسي. ترى الشرف ما يتقيم بالفلوس. ماكو شي ما يجي بالفلوس، لكن شي إلى ثمنه. حدد لي ثمنك وصيري حبابة وقولي ايش قد تردين، وإن شاء الله راح أكون وياك كريم. خلاص راح أتنازل عن شرفي بس بشرط. ابتسم بانتصار. قولي شنو شرطك؟ أنطيك شرفي بس يكون بسعر شرف أختك. شوف أنت شقد تقيم شرف أختك وانطيني بقد فلوس. اتسعت عيونه متفاجئ بكلامي. كملت كلامي وخايفة بأي لحظة انهيار. حضرة الضابط المحترم، أتمنى هذا الموقف اللي حطيتني بيه يكون يصير بوحدة من خواتك. ساعتها راح تعرف بشنو أحسن. رحت باتجاه الباب وهو كان واقف قدامه وساد الطريق علي. كنت واقف ورافع راسي بكل شموخ. رفع ايده ورجع شعره ومسح وجهه بيدين الثنين مثل اللي صحى على نفسه. اتحرك على الباب، فتح لي الباب ومد ايده بإشارة: تفضلي طلعي. ما حكى أي كلمة. شخص مثله صعبة يلقى نفسه يبهش موقف. طلعت من غرفته وأنا جسمي كله يرجف. رحت للحمامات وهنا أطلقت الصراح دموعي اللي كنت حابستهم لا يفضحوني قدامه وأعلن ضعفي قدامه. كنت أبكي من عرض علي أنطي نفسي. ربما شمعنا أنحط بهيج مواقف، يعني هواي علي يعاملوني مثل أي بنية شريفة. كنت أحس بالقهر والخذلان من ليث. شقد كنت أتمنى يقول لي أريد أطلب إيدك من أهلك، بس مع الأسف طلع يريد يشبع غريزته عندي. هدى عمه بعين لك الله، والله جسمي قشعر. شيء وما دير بالك من عنده، والله من يمي خفت. اجت بيبي هي وضحى، كان عندها ارتفاع بالضغط. صار الليل اللي أنا تأخرت بالنوم. كنت أدرس امتحان فيزياء وشيماء متمددة بفراشها صافنة بغير عالم. طبعا تصرف شيماء اليوم وأعصابها المتوترة ثبت إن هي واقعة بحب ليث، بس ترفض تعترف بهذا الشيء. تقول أنا مقهورة من طلعته ويا فقط، لا أكثر ولا أقل. بس هي نسيت إن أختها وكاتبة أسرها، وأكثر وحدة عرفها دخلت علينا. ضحى مخطوف لون وجهه. بنات لحقوا بابه اجى شارب. شيماء استغفر الله يا رب شلون وتالي وياه. تعالي فوتي دخلي جوا وسدي الباب، خلي ننام وخلي بيبي هي وياه يتجازون. لا قاصي هي اختي شيماء وخلي تجيب وياها راتب. قامت شيماء من الفراش ولمت شعرها وراحت للكنتور. طلعت الفلوس من جنطتها وراحت البابا
بين ما سدت الكتاب الكتوس فجأة سمعت صرخة شيماء. طلعت أركض من الغرفة، رحت باتجاه الصوت، كان بالمطبخ. دخلت عليهم وكان ألقى بابا لازم شيماء من ركبتها ودا يخنق بيها، وروحه وبيبي يردون يبعدونه